هنا في سؤال له علاقة concerning diabetes في الأطفال، بيقول إنه always insulin independent. طبعا الإجابة دي غلط، هو عاوز الإجابة الصح. فأول الإجابة دي غلط، لأنه في الأطفال غالبا بيبقى تايب 1 اللي هو insulin dependent، محتاج لازم انسولين في علاجه. Fructosamine assay is a routine biochemical screening. No, it's not a routine at all. More common in males برضو غلط. Increase incidence in children with congenital rubella. نعم، هو فعلا ممكن يزيد الانسنس بتاعه في الكونجينيتال روبيلا سندروم، معاهم higher incidence of diabetes. Hypoglycemia is a rare complication. نقدر نقول ان دي غلط. هايبوجلايسيميا كومون جدا فيهم لانهم بيتعالجوا بانسولين، فطبعا معرضين اكتر للهايبوجلايسيميا. فالاجابه الصح هنا اللي هي انه بيزيد الانسنس بتاع الديابيتس في الاطفال اللي فيه كونجينيتال روبيلا سندروم عندهم. فدي طبعا من الحاجات اللي هي الكونجينيتال روبيلا سندروم، معاها هاير انزنس اوف دايابيتس، ومعاها مايكروكيفالي، ومعاها بيتندكتس ارتريوزس وكاتاراكت. لو الواحد عاوز يفتكرها بالرسم اهي، مايكروكيفالي وبيتندكتس وكاتاراكت بالاضافه للهاير انزنس اوف دايابيتس mellitus. The first step in assessment of post-term gestation is اول حاجه ناسس بيها، او الفيرست ستيب تو اسس البوست تيرم جيستيشن. هو حاطط حاجات لطيفه جدا هنا، مجموعه حاجات، ان نقيس الفيتال هارت ريت، ونشوف الامنيوتيك فلويد، وكونتراكشن ستريس تيست، والترا ساوند. الالترا ساوند كتير ممكن يتجهوا له، ولكن اي بي سيز الاول نعمل ديترمينيشن اوف ذا ترو لينث اوف جيستيشن قبل ما ننطلق نقول ان في بوست term. فdetermining the true length of gestation هو اهم خطوه تتعمل، وده حاجه سيمبل في الحساب. نعيد الحساب مره اخرى ونتاكد عشان نقول ده post term gestation، وبعد كده ندخل بقى بالسونار والحاجات التانية دي ممكن، ولكن في المرحله الاولى لازم نحسمها بحاجه سيمبل، determine الترو لينث بتاع الجستيشن. دي بتتحسب، ودي اول ستيب تتعمل عشان نتاكد يقينا. وانس قلنا ان دي في بوست، يعني البوست تيرم ده الكيس دي، نبدا ندخل في انفستيجيشنز اخرى زي ما احنا شايفين هنا. فهي اول ستيب تتعمل عشان احدد البوست تيرم بريجننسي، اللي هي determination of the true length of gestation، لان كتير ساعات بيحصل اخطاء فيه. تو افويد الاخطاء الحقيقه بيبقى الاهم حاجه نتاكد الاول بالحساب والورقه والمسطره والنتيجه ان دي فعلا حاله بوست تيرم، ندخل بعدها على النكست ستيبس انفستيجيشنز الى اخره. هنا سؤال برضو لطيف: which of the following is not a reason for breaking patient's confidentiality؟ reason which of the following is not a reason، يعني كل دول reason اقدر اكسر بيها البيشنت confidentiality، وهي شيء مهم جدا. ولكن احيانا لو البني ادم مثلا ده بيقول لي انا قررت انتحر، طب ما دي لازم ابلغ اللي عليه يمسكوه يمنعوه من الانتحار، ده انا كده بنقذ عمره. او ناوي يروح يقتل جاره ولا حد، طب ما انا كده بنقذ حياه بني ادم. ما وظيفتي الرئيسيه كطبيب ننقذ حياه الناس. عنده تي بي او اتش اي في هينشره بقى في المجتمع براحته، دي مصيبه سودة برضه. فكل دي حاجات اي كان بريك الكونفيدنشياليتي بتاع العيان. ولكن الانفلونزا طبعا لا، يكون واحد عنده انفلونزا طبعا بالنسبه للكوفيد محتاجه ايثكس رولز جديده يمكن، ولكن بالنسبه للانفلونزا العاديه هنا بيتكلموا عنها طبعا it is not a reason to break a confidentiality. ما اقدرش انا اروح اكلم عن ده على فكره فلان عنده انفلونزا، لا it's too mild عن ان انا ابلغ عنها او اقولها او ابريك البيشنت confidentiality. لازم تبقى حاجه عنيفه بالمنظر ده هو اللي انا ابريك البيشنت confidentiality بسببها. suicide, homicide, TB او HIV infection I can، لان دي public health issue او حياه بني ادمين. لكن الانفلونزا ما هياش حاجه بالخطوره اللي تخليني ابريك البيشنت confidentiality. ونكمل الاسئله باذن الله.